هلو جايز، عاملين ايه؟ فيديو جديد. والنهارده يا جماعه هقول لكم على يعني الفيديو ده مهم جدا جدا انكم تسمعوه للاخر، علشان هقول لكم حاجات مهمه جدا في الدراسه واكيد اغلبكم بيغلط فيها. طيب ايه هي؟ هو هقول لكم على اخطاء شائعه وانتم بتذاكروا. طيب، وطبعا منها انا كنت بعملها، فبحاول ان انا ابطلها يعني وكده. طيب، هنبدا باول حاجه، هو انكم تاجلوا المذاكره. طبعا تاجيل المذاكره ده طبعا مش حلو خالص خالص خالص. انكم مثلا اللي هو انا النهارده اهو مش عارفه اذاكر ايه او كده. طبعا ده غير تأجيل المذاكرة. طيب، تأجيل المذاكرة ده يا جماعة احذروا منه بجد، انكم كده مش هتذاكروا خالص لو أجلتوا مذاكرتكم كل مرة. طيب، اللي انا بقول لكم عليه انكم ما بتحددوش اللي انتم هتذاكروه من قبل ما تناموا. يعني النهارده مثلا انا اهو مش عارفه اذاكر ايه بكره، ده غلط جدا. اعملوا جدول وشوفوا انتم مثلا عايزين تذاكروا ايه طول الاسبوع ده وتنجزوا ايه والحاجات دي كلها. فاهميني يعني ايه؟ نظموا وقتكم، وانتم بتنظموا وقتكم نظموا جدولكم يعني وكده. تمام. وبعد كده معانا اهم حاجه برضو انكم لما تيجوا تسمعوا الفيديو، تمام، انا عارفه ان الحته دي بجد يعني مستفزه، بس حاولوا انكم تعملوها. هو انكم مثلا لما تيجوا تسمعوا الفيديو مثلا الشرح اهو، تمام، بعد ما تسمعوا فيديو الشرح وانتم بتسمعوا قصدي في فيديو الشرح، يعني وانتم مشغلين الفيديو يعني وكده، ما تكتبوش مع المدرس، علشان كده ده يعني هيخليكم ما تفهموش قوي يعني، حتى لو انتم فاهمين يعني. بس انتوا هتسمعوا الفيديو على مرتين، ماشي؟ المرة الأولى هو انكم هتسمعوا الفيديو عادي جدا، تمام. و وانتم بتسمعوا الفيديو ما تعملوش اي حاجة، لا تكتبوا ولا اي حاجة غير انكم تركزوا على الفيديو وبس، تمام. وبعد كده بعد ما تعملوا الفيديو، يعني بعد ما تسمعوا الفيديو يعني وكده، تمام، وخلصت الفيديو اهو، تمام، خلاص. طيب، هنكتب ازاي او تلخيص المحاضرة ازاي او الفيديو؟ هو انكم بعد ما تخلصوا انكم فهمتوا يعني الدرس وكده، هتجيبوا الفيديو مرة تاني وتكتبوا الحاجات المهمة اللي كانت موجودة، تمام. واللي هو تلخصوا الدرس كده، بدل ما انتم ما عايزين تفتكروا الدرس او تذاكروه، فانتم مش هترجعوا الفيديو كل مرة. فاهماني؟ علشان وقتكم ما يضيعش، وكمان انكم مثلا يعني في حاجات كله مثلا درس كله فاهمينه وكده، علشان كده يعني، تمام. واهم حاجة هو انكم ما تذاكروش مثلا 3 مواد او 4 مواد، او في ناس بتذاكر 5. حقيقي بجد بتذاكر 5 مواد. انا مش متخيلة ازاي يعني زي حد يذاكر 5 مواد في اليوم، يعني حرفيا هيبقى اللي هو ضغط كبير جدا، ومش هتطلعوا بنتيجة كويسة. طيب، هنذاكر قد ايه يعني؟ نذاكر كم مادة يعني وكده. اول حاجة هو انكم هتذاكروا يا جماعة حرفيا مادتين بس، مادتين يا جماعة، مادتين، مرة الصبح ومرة بالليل، بس كده. خلصتوا المادة دلوقتي، خدوا بريك مثلا وارجعوا للمادة التانية، بس كده، علشان ما تزهقوش. وفي ناس بتذاكر مادة واحدة في اليوم، يا جماعة انتوا كده هتزهقوا بجد، هتزهقوا من المادة انكم تذاكروها طول اليوم. فاهميني؟ وبرضو يا جماعة عايزة اقول لكم، انا مش عارفة رقم كام من النصيحة دي بجد، بس يعني انا هقول لكم يعني الحاجات الاخطاء يعني والشائعات يعني الحاجات دي كلها، تمام. وايه، لو وصلت لغايه هنا، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. وكمان لو حابين انكم تشاركوا الخير للناس، شاركوا الفيديو لاصحابكم وكل قرايبكم علشان يستفيدوا من الفيديو بقدر من الامكان، علشان النصايح دي بجد هتفيد اي حد، تمام. واهم حاجه يا جماعه هو انكم ما تركزوش مع حد غير مع نفسكم. يعني ايه؟ يعني مثلا اهو انا ما ذاكرتش كتير وحد تاني ذاكر كتير، طيب انت هتعملي ايه؟ مالكيش دعوه، مالكيش دعوه، خليكم في نفسكم كده ويشوفوا انتوا مع يعني خليكم عارفين. طيب، عايزه اقول لكم يا جماعه، ليه الناس اللي هتسال انا ليه تمام ما نزلتش في اخر فتره وفيديوز يعني وكده؟ علشان يا جماعه ما كانش فيه تفاعل خالص خالص خالص، بجد انا زعلت جدا جدا جدا. وكمان ما كنتش حابه ان انا انزل لكم اي حاجه، فقلت خلاص علشان المتابعين المشتركين اللي عندي ومتابعيني والفانزات وحبايبي ده كله ما يزعلش، فانا حبيت ان انا انزل لكم فيديو علشان خاطركم وعلشان كل حد بيحبني وبيحب يسمعني وبيستفاد من نصايحي وكده، تمام. طبعا اهم حاجه يا جماعه المقارنات، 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 محدش يقارن نفسه بحد.
هي دي النقطة دي بتعود على النقطة اللي قبلها، هو انكم ما تركزوش مع حد يعني وكده، تمام. يعني ما تقارنوش نفسكم بحد، ده ذاكر كتير ملناش دعوة، ده ذاكر قليل ملناش دعوة، تمام. واهم حاجة ما تتباهوش بنفسكم خالص. ليه؟ علشان الحسد، علشان كده حالكم هيقف يعني وكده، تمام. يعني مثلا انتوا ما ذاكرتوا مثلا كتير ما شاء الله، يعني حفظتوا كتير يعني وكده، خلاص مش لازم انا اقول لصاحبتي انا ذاكرت ده وده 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 ده كله. طبعا هي هتكون اول حاجه هو ان هي مثلا هتتضايق ان انت ذاكرت كتير اللي هو هتقارن نفسها يعني وكده. تاني حاجه هو انه محدش دلوقتي بيقول ما شاء الله والحاجات دي كلها، حرفيا كله ايه يعني بيقارن يا اما بيحسد بجد. حتى ممكن يعني هي بتتمنى ليك الخير عادي يعني، بس هي ممكن تحسدك من غير قصد طبعا، تمام. فانتم ركزوا على النقطة دي، وركزوا على الكلام اللي انتم بتقولوه مع نفسكم. وكمان يا جماعة اهم حاجة هي انكم نفسكم تركزوا مع نفسكم علشان النتيجة تبقى احسن يعني وكده. واهم حاجة وانتم بتذاكروا تركزوا مع المدرس وكل حاجة بيقولها، يعني ما تمسكوش الموبايل وانتم بتذاكروا والحاجات دي كلها، تمام. واهم حاجه يا جماعه انكم تبعدوا الموبايل وانتم بتذاكروا يعني وكده، علشان اول حاجه هو انكم ما تتشتتوش، هتبقوا عايزين تمسكوا غصب عنكم، حرفيا غصب عنكم وانتم مش واخدين بالكم، اللي هو ايه خلاص انا عايزه اذاكر، عايزه اخلص بسرعه عشان اذاكر. لا يا جماعه، اعملوا هدف لنفسكم وشوفوا انتم عايزين تعملوا ايه يعني وكده. واهم حاجه يا جماعه انكم تبقوا واثقين في نفسكم، مثلا انكم هتجيبوا مركز كويس، انكم الحاجات دي كلها، فاهميني؟ وبس كده، ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشاركوه مع صحابكم. وبس كده يا جماعه، بحبكم قوي قوي قوي. وشكرا لكل الناس اللي قالت لي انه انا اكمل واستمر والحاجات دي كلها، وكمان للناس اللي بتكتب لي كومنت كويس وجميل زيكم كده. انا عارفه ان الفيديو ده ما اتاخرش خالص عنكم، يعني ما اتكلمتش في حاجات كتير قوي، علشان يا جماعه بجد الفتره دي انا متضايقه جدا منكم. لا مش منكم، من الناس اللي ما بتتفاعلش معايا وكده يعني، فاهماني؟ وبس كده، بحبكم قوي. باي. لو عايزين فيديوز يعني اكتر وكده وقولوا لي يعني، تمام.